عندك، يلا عندك. هاي شنو؟ يلا امشي. هاي احنا من الساعة 5 هنا. يلا. اي والله. وين؟ هاي شنو؟ وين اروح؟ وين عدو؟ تعال لك تعال. انا الدليله بعد. ايش بيك انت؟ ها، تيهت الدرب؟ وين تيهي؟ يلا يلا قبل. ها، يا واش يا واش، نقابله اليوم هاي. اي والله قبل. يلا، قبل. ها ها علوش، ها ها. ها. ولك وادي وادي. وادي؟ اي والله. شنو، فحره؟ فحرة. حيره؟ يمنى يمنى. اروح يمنى؟ يمنى. يعني ما نوقع؟ نوقع. ترى شوف اني ما اشوف. قبل قبل. قبل. قبل يلا. يلا. قبل علوش. قبل. قبل علوش، بس زين، بس رجلي ورا. ارجع. ليه ورا؟ شنو؟ ايش بيك علوش؟ هاي شنو؟ شنو؟ هاي سعفة. عفا. دعمنا سعفة. شو يجيبك عند النخل؟ انا ادري. ها، اقول لك. قل لي. هسه يمتى نقابله هاي الشرب صدام؟ ما زعلنا لعن ابو شكله. ها. اي والله. شوفوا، اخاف اقول كلام ما زين. بلي. قولوا تشوي. ليش؟ واذا قلت كلام زين ما تشوي. هاي شلون يعني نسوي عليها بروفه؟ اي بعد شنو؟ يلا. ولا ننعدم والله. اي والله. يلا، صدام يا كلب. تشوي. صدام مو كلب. ما تشوي. صدام يا كلب. تشوي. صدام مو كلب. ما تشوي. زين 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 علوش، كلش هوايه. حيا الله النشامه، اهلا وسهلا. هلا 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 بعد هلا هلا. تفضل، ليش ترجف؟ تفضل. بردان؟ لا علوش. ها. شنها بتشوي؟ ها؟ شنها بتشوي؟ شنو؟ شمال. اروح شمال؟ وقبل. يعني نقابله اليوم هاي الكلب؟ لا ها. ها؟ نعل والدي. بس زين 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 زين. شنو؟ تشوي علوش تشوي. الحق علي. شنو؟ ليه ورا ليه ورا. ارجع لي ورا؟ ليه ورا؟ يلا يلا، من هناك من هناك، ضايقتوني. واحد ما يعرف يمشي مثل الاوادم. ها، هنا زين؟ زين علوش. هاي وين صاحبنا المسكين؟ هاي هو. وينه؟ هاي هو. ها، تعال لا تعال. لا لا. تعال بابا. لا علوش. بابا، هو صدام ما يدري ان احنا ما نحبه ومعارضينه. لا لا، احنا نحبه. لا والله. لا ولك انت ايش فيك انت؟ لا نحبه احنا. لك صدام كلب ابن كلب. لا لا لا، مو كلب علوش، ايش فيك انت؟ لا كلب، ايش فيك جبان انت؟ لك هذا ما يدري ان احنا معارضه، عرفت؟ علوش. لا تقلده. انا اقول لك معارضه، كيح كيح كيح، احد يقلد كلب؟ لا تقلده حبيبي، بابا ما تقلده زين؟ يلا، هو ما يدري منا معارضه، انت ايش فيك انت؟ يا حبيبي والله. علوش. ها. والله ما يمديني اقول لك تشوي. ليش؟ ليش؟ ها. ولك هاي ابو عداي. منو هاي؟ ابو عداي على شمالك. يا ابوي، ايش انت ايش فيك؟ هاي كلب، وين ابو عداي؟ هاي صاحبنا. اي والله اي والله، هاي هو. هو. الله بالخير اخوي، ان شاء الله ما غلطنا عليك. لا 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 لا، خذ راحتك، انا جت اخباري انكم خرفانين شويه. إيه، مخرفين ما بلي والله، خبول احنا. اي والله. اي والله. مثل اهلك، اي والله، الله أي والله. يحفظك، اي والله. يا ريتكم تاخذون راحتكم، اريد الناس والامه الاسلاميه كلها تعرف ان ماكو فرق بين رئيس الجمهوريه وبين المواطن. البعثي ها؟ المواطن البعثي. البعثي بلي بلي. أو غير بعثي. بلي بلي. رئيس الجمهورية ينزل إلى المستوى المواطن، يعني بلي. أنزل إلى مستواكم أنتم. إيه. اللي هو مستوى القندرة، يعني أنزل إلى مستواكم. إحنا غنادر. أريدكم تاخذون راحتكم وما في خوف. أنتم احنا غنادر. إلي. اي ما عليك زول. عافية، اخذوا راحتكم، وأني أحاول بقدر الإمكان إني أني ليه أوقف ورا؟ معكم. ها؟ ليه ورا؟ ليه ورا؟ زين. إن الذل ما يجب إنه يدخل في نفس بلي، الإنسان قدام، العراقي. قدام؟ اي والله. ها؟ كل إنسان لازم يكون ليه ورا؟ ماخذ ليه ورا؟ راحته. إيه؟ قدام. ها. والله لقطع قلبك. ليه ورا؟ هذا اللعن ابو شكلك. انت شو اسمك من فضلك؟ انا اسمي حنون علوش. صاحبك؟ علوش حنون. علوش حنون، شنو رتبتك؟ انا لواء. بس. لويش؟ انت كنت من المقاتلين الاشاوس اللي قاتلوا في القادسية. والدعية والشامية بعد. إيه. بس زين، انت متزوج؟ اي والله سيدي، انا متزوج. يوم رحت الحرب العراقية الايرانية، رحت الحرب كانوا عندي فرخين، رديت لقيتهم 8. هاي شلون؟ كانوا فرخين ورديت، انت كنت بالحرب؟ اي والله. كانوا 2 ورديت لقيتهم 8. اي والله. شلون هاي؟ موصي حنون عليهم. هيك البعث، هذا هو مبدأ البعثي، انه ما يخون بصاحبه. بلي بلي. يحط باله على صاحبه، ما يجيبون غريب من برا. عفا عليك ابو حلا، ما يجيبون غريب، انت روح وخلي سجودة عندنا، ما عليك. ولا يهمك، انا اثق في كل انسان عراقي، مواطن عراقي. بلي. عفا عليك. واكبر دليل على ثقتي فيكم اني جايب جنود من السودان يخفون ورايا بعد محاولات الاغتيال اللي كانوا يريدون اغتيالي. بلي بلي. ما يمكن، اي والله.